بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل. سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير. سبحانك يا حفي تعاليت يا مني. سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود. سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار. سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور. سبحانك يا جواد تعاليت يا معاذ. سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال. سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق. سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق. سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع. سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع. سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال. سبحانك يا قاضي تعاليت يا راضي. سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر. سبحانك يا عالم تعاليت يا حاكم. يا كريم يا كريم يا كريم. يا عظيم يا عظيم يا عظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. ولك الحمد طاقة العباد ولك الحمد سعة البلاد ولك الحمد في الجبال الأوتاد. ولك الحمد في الليل إذا يغشى. ولك الحمد في الآخرة والأولى. ولك الحمد في النهار إذا تجلى. ولك الحمد في المثاني والقرآن العظيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد
نعبد وإياك نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك بالوحدانية الكبرى والمحمدية البيضاء العلوية العليا العليا وبجميع ما احتججت به على عبادك وبالاسم الذي حججته عن خلقك فلم يخرج منك إلا إليك. صل على محمد وآله واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب إنك ترزق من تشاء بغير حساب. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل. سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير. سبحانك يا حفي تعاليت يا مني. سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود. سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار. سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور. سبحانك يا جواد تعاليت يا معاذ. سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال. سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق. سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق. سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع. سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع. سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال. سبحانك يا قاضي تعاليت يا راضي. سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر. سبحانك يا عالم تعاليت يا حاكم. يا كريم يا كريم يا كريم. يا عظيم يا عظيم يا عظيم.
حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. ولك الحمد طاقة العباد ولك الحمد سعة البلاد ولك الحمد في الجبال الأوتاد. ولك الحمد في الليل إذا يغشى ولك الحمد في الآخرة والأولى. ولك الحمد في النهار إذا تجلى ولك الحمد في المثاني والقرآن العظيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. لا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك بالوحدانية الكبرى والمحمدية البيضاء العلوية العليا العليا وبجميع ما احتججت به على عبادك وبالاسم الذي حججته عن خلقك فلم يخرج منك إلا إليك. صل على محمد وآله واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. إنك ترزق من تشاء بغير حساب. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي. اغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى
وارحني وارزقني. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر.